واخيرا موديلات 2021 من شاشات التلفزيون ابتدت توصل للسوق المصري، واتكلمت في الفيديو اللي فات واللي قبله عن شاشة سامسونج الجديدة الكيو 70A وشاشة LG اليو بي 81. لكن الفيديو ده مخصص لشاشة LG اليو بي 77 وايه الجديد فيها، وهل فرق الفلوس بينها وبين موديل السنة اللي فاتت اليو ان 7340 يستاهل فعلا الفلوس الزيادة اللي هتدفع فيها ولا لا. فتابع معايا الفيديو علشان فيه معلومات مهمة كتير، ويلا بينا. السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد من اشرف تيك توك. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ كل سنه وانتم طيبين ويا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير ان شاء الله. واخيرا شاشات التلفزيون الجديده ل 2021 ابتدت توصل للاسواق. يمكن لسه مش كل الموديلات اللي نزلت في السوق المصري والوطن العربي، ولكنها ابتدت تنتشر اكتر في السوق الامريكي والاوروبي، وقريب جدا هنبتدي نشوفها في اسواقنا في الدول العربيه. وان شاء الله هعمل مراجعات لكل الموديلات الجديده، فيا ريت ما تنساش تشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش، وتدوس على زرار السبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد من فيديوهات القناه. زي ما قلت في البدايه ان شاشه LG يو بي 77 من ضمن مجموعه الشاشات الجديده اللي وصلت للسوق المصري وقت نشر الفيديو، ويو بي 77 اختصار لرقم الموديل الكامل يو بي 7750 بي، وهي من فئه شاشات ال 4K الترا اتش دي، لان شاشات LG متقسمه لفئات ال 4K الترا اتش دي ودي الفئه الاقتصاديه والارخص سعرا، وفئه ال 4K نانو سيل وهي الفئه اللي بتزيد عليها بعض المميزات والسعر طبعا، والفئه الجديده اللي ظهرت السنه دي ولسه هنشوفها وهي الكيو نيد ميني ليد، ودي الفئه اللي بتستخدم احدث تكنولوجي للاضاءه الخلفيه للشاشه باستخدام الميني ليد مع فلتر النانو سيل، وفئه 4K اوليد ودي اعلى وافضل فئه اللي بتتميز وتتالق فيها شركه LG وبتنافس بيها شركات كتير وطبعا اغلاهم سعر. لكن ايه الجديد في موديل اليو بي 77 السنه دي وبيميزه عن موديل السنه اللي فاتت اليو ان 7340؟ وعلشان تعرف الفرق بينهم هقارن الشاشتين ببعض في عده جوانب، وهبتدي بالمقاسات المتاحه من الشاشتين، وهتلاقي ان اليو بي 77 متوفره بمقاسات من 43 ل 75 بوصه، وسعر مقاس ال 55 بوصه 11300 جنيه مصري على موقع LG الرسمي، يعني في حدود ال 2650 ريال سعودي او 650 دولار. اما موديل اليو ان 7340 متوفر بمقاسات من 43 ل 65 بوصه فقط، وسعر مقاس ال 55 بوصه 9600 جنيه على موقع LG برضو، يعني فرق السعر بينهم 1700 جنيه، والاسعار طبعا بتكون وقت نشر الفيديو وارد جدا انها تتغير بعد كده. وبالنسبه للتصميم الخارجي للشاشتين فهنلاقي ان موديل اليو بي 77 تصميمها الخارجي بقى مختلف كليا عن تصميم السنه اللي فاتت وبقى افضل بكتير، بمعنى ان البيزلز او حواف الشاشه الخارجيه بقت ارفع وشكلها اشيك، فبتدي لك مجال اوسع للرؤيه. كمان تخانة الشاشة نفسها بقت أرفع كتير من السنة اللي فاتت، مع بعض الاختلافات البسيطة في شكل رجل الستاند. يعني بشكل عام نقدر نقول إن اليو بي 77 تصميمها بقى أرق وأشيك من تصميم موديل السنة اللي فاتت، ودي أول نقطة تميز بين الموديلين. ولو بصينا على تصميم ظهر الشاشة فشكله بقى أبسط، وهتلاقي بعض الاختلافات في أماكن مداخل الوصلات وعددهم، زي إن الشاشة يو بي 77 فيها 2 مدخل HDMI 2 جانبيين، لكن يو إن 7340 فيها 3 مداخل HDMI 2، مدخلين في الجنب ومدخل في الظهر. لكن الجديد السنه دي ان يو بي 77 في مدخل منهم HDMI اي ارك، وده تطوير مهم عن اليو ان 7340 لانه كان مدخل ارك بس، والاي ارك هو الجيل الاحدث من مداخل ال HDMI اللي بيدعم نقل اشارات الصوت للمسرح المنزلي بسرعات وباندويت اعلى، وهتستفيد منه في انك دلوقتي تقدر تنقل اشارات الصوت المحيطي الدولبي اتموس للمسرح المنزلي لو كنت بتتفرج على فيلم بيدعم الدولبي اتموس على DVD بلوراي بلاير بيدعم الدولبي اتموس برضه وفي مدخل HDMI اي ارك، فهي طبعا ميزه مهمه جدا. ولكن سماعات الشاشه نفسها لا تدعم الدولبي اتموس زي الموديلات اللي من الفئه الاعلى. ولو عايز معلومات اكتر عن طريقه توصيل المسرح المنزلي بالشاشه ممكن تتفرج على فيديو الفرق بين HDMI ارك واي ارك. هنلاقي برضو الشاشه يو بي 77 فيها مدخل USB واحد في الجنب، لكن يو ان 7340 فيها مدخلين USB واحد في الجنب وواحد في الظهر. والجديد السنه دي برضو ان مدخلين التلفزيون الارضي الانالوج والديجيتال او الريسيفر الداخلي مكانهم اتنقل في الجنب بدل الظهر. وعموما المداخل اللي بجنب الشاشه بتكون اسهل في الاستخدام من المداخل اللي بظهر الشاشه لو انت من الناس اللي بتغير في الكابلات كتير، بالاخص لو كنت معلق الشاشه على الحائط. ده غير طبعا مدخل كابل لان للانترنت ومخرج صوت بصري اوبتيكال في ظهر الشاشه، وده هتستفيد منه في انك توصل المسرح المنزلي بالشاشه لو كان الموديل بتاعه قديم شويه وما فيهوش مدخل HDMI. ولكن طبعا التوصيل عن طريق مدخل ال HDMI بيكون احسن لانه بيخليك تستمتع بخاصيه CEC اللي بتخليك تتحكم في المسرح المنزلي عن طريق ريموت التلفزيون، بالاضافه لان الشاشتين فيهم واي فاي اصدار 5 وبلوتوث اصدار 5. لكن الغريب السنه دي ان هم شالوا من موديل اليو بي 77 مدخل الكومبوزيت ان او الاوديو فيديو اللي كان موجود في موديل السنه اللي فاتت اليو ان 7340، ويمكن ده بسبب ان خلاص في 2021 اصبح استخدام مدخل الكومبوزيت ان قليل جدا، ومش هتستفيد منه الا اذا كنت هتوصل عليه اجهزه قديمه قوي زي الفيديو او بعض انواع المسارح المنزليه اللي كانت بتتوصل عن طريق مدخل الكومبوزيت ان بس.
فده كان بالنسبة للاختلافات على مستوى التصميم الخارجي ومداخل ومخارج الوصلات. أما بالنسبة للاختلافات على مستوى جودة الصورة ونظام التشغيل والمعالج، فهنلاقي إن موديل اليو بي 77 بقى مختلف كليا عن موديل السنة اللي فاتت، لأنه بيجي بالمعالج الجديد ال A5AI بروسيسور 4K، وهو أحدث طبعا من المعالج اللي فيه ان 7340 الكواد كور بروسيسور 4K، وهو معالج رباعي النواة برضه، لكنه بيقدم مميزات أكتر على مستوى جودة الصورة، زي إن قدرته بقت أعلى في إنه يشيل النويز أو الضوضاء في صورة الفيديو، ومعالجته للألوان بقت أحسن، فالألوان بقت أزهى وحيوية أكتر، والكونتراست او التباين وشدة وضوح التفاصيل في الصورة ونقائها بقى اعلى، وجودة الصورة بشكل عام بقت احسن من قبل كده. بالاضافة كمان لان قوته كمعالج بيعمل اب سكيل للمحتوى الفول اتش دي او اللي دقته اقل من 4K بقت اقوى، فبالتالي لما تشغل عليها محتوى فول اتش دي زي اللي بنشوفه من اغلب قنوات القمر الصناعي، اكيد هتلاقي الصورة بقت احسن من قبل كده. والتحسينات مش بس على مستوى الصورة ولكن كمان على مستوى الصوت، فهتلاقي برضو ان المعالج الجديد قدرته بقت احسن في انه يسمعك صوت محيطي سراوند علشان تعيش تجربة مشاهدة افضل من قبل كده. لكن الشاشتين يو بي 77 ويو ان 7340 زي بعض في انهم شاشتين بمعدل تحديث 50 هرتز، وفي بعض الدول بيكونوا 60 هرتز، وبيدعموا ال HDR10 برو، ولكن الفئة دي من الشاشات لا تدعم الدولبي فيجن، ولو بتفكر تستخدمهم مع البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس سيريس اكس فهم هيشتغلوا طبعا، ولكن في حدود امكانياتهم، يعني هتلعب عليهم 4K at 60 فريم بير سكند، فمش هتقدر تستفيد من كل مميزات البلاي ستيشن 5 او الاكس بوكس سيريس اكس. اما على مستوى السوفت وير فالشاشه بتيجي بنظام تشغيل ويب او اس اصدار 6، وهو احدث اصدار واللي حصلت فيه تغييرات جذريه عن الويب او اس 5 اللي فيه ان 7340 على مستوى التصميم وواجهه المستخدم. ويمكن اللي هيلاحظ اكتر التغييرات دي اللي اتعامل مع شاشة LG قبل كده، فدلوقتي الوصول للمحتوى اللي بتحب تشوفه بقى اسهل. بالنسبة للجيمرز ومحبين الالعاب هيتبسطوا جدا برضو من خاصية الجيم اوبتمايزر الجديدة اللي تم فيها تجميع كل المعلومات الخاصة باللعب، زي التحكم في انك تفتح وتقفل ال VRR، واختيار افضل اعدادات للصورة حسب نوع اللعبة اللي بتلعبها، او التحكم في ال AMD FreeSync و G-Sync. لكن الخاصيتين دول مش موجودين في الشاشات دي، لكن موجودين في فئات اعلى من الشاشات. ومميزات تانية كتير هتكلم عنها بعد كده في فيديوهات تانية، بالاضافة لخاصية ال ALLM او Auto Low Latency Mode، وهتستفيد منها في انك لما بتفتح البلاي ستيشن او الاكس بوكس فالشاشة بتدخل على الجيم مود بشكل اوتوماتيك علشان تاخد افضل اداء من الشاشة وانت بتلعب. كمان الريموت الماجيك المشهورة بيه LG تصميمه اتغير وبقى وزنه اخف، والخامات المستخدمة فيه احسن، وتم إضافة زراير مختصرة للأوامر الصوتية من خلال جوجل أسيستنت وأمازون إليكسا، وهم لسه مشتغلوش في مصر تحديدا وقت نشر الفيديو لأنهم في انتظار بعض الموافقات الحكومية، ومفترض إن هم يشتغلوا قريب جدا. وده طبعا بالإضافة للمميزات اللي كانت موجودة في موديل اليو ان 7340 زي وضع الألعاب HGIG ومنبه الرياضة اللي بتقدر من خلاله إنك تضيف الفرق اللي بتحبها، ويبتدي يجيلك إشعارات أول ما ماتشاتهم تبدأ، او لو جابوا جون او جه فيهم جون، وجدول المباريات بتاعتهم. وهو طبعا بيشتغل على الفرق العالميه، ويا ريت لو LG تبتدي تضيف ليه الفرق المحليه زي الاهلي والزمالك وكده. في برضو كمان خاصيه انك تقدر تضيف سماعتين بلوتوث علشان يديلك صوت سراوند اكتر، وهي طبعا مش بتديلك صوت 4.1 او 5.1 زي المسرح المنزلي، ولكن بتعمل نوع من توزيع الصوت في المكان لتجربه مشاهده افضل. وعلى مستوى جودة الصوت فالشاشتين زي بعض في انهم سماعات 20 واط 2 قناة بقوة 10 واط لكل قناة، فمفيش فرق بينهم كقوة سماعات، ولكن الفرق هيكون في جودة الصوت الافضل بشكل بسيط في اليو بي 77 نتيجة استخدامها للمعالج الجديد ومعالجته الاحسن للصوت. فبصراحة في كمية مميزات كتير في موديل اليو بي 77 بتميزه على موديل السنة اللي فاتت اليو ان 7340، باستثناء طبعا ان عدد مداخل ال HDMI وال USB اقل، وان مفيش مدخل كومبوزيت ان. واهمية المداخل دي هترجع لطبيعة استخدامك ولطبيعة الاجهزة اللي انت بتوصلها والعدد. فاكتب لي في التعليقات رأيك، هل المميزات الجديدة تستاهل فعلا فرق الفلوس الزيادة ولا لا؟ ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي قدامك، ويا ريت ما تنساش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.